السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب لمعلومات التقنية. هذا الفيديو خاصة ب تيك توك بيتا، كيفاش نربح من تيك توك بيتا وكذلك ما هي الطريقة. خوتي باش تعرفوا كلشي بالتفاصيل قبل ما تفرجوا الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة في الجرس باش تكون جديد. نبدأ على بركة الله. باش تقدر تفتح حساب تيك توك بيتا ولا تربح من تيك توك بيتا وانت مقيم في الجزائر، لازمك واش دير؟ اولا تفورماتي الهاتف، هذه حاجة الاولى، وكذلك لازم يكون عندك جيميل جديد ما يكونش مفتوح مسبقا، معناها ما راكش فاتح به تيك توك سواء كان عادي ولا تيك توك بيتا، هذه حاجة مهمة جدا. كذلك وتنح la puce نتاع التليفون، ما تركبهاش. مثلا نقول حنايا راك فورماتيت الهاتف، ما تركبش la puce، دير انشاء حساب جديد تاع جيميل، ومن بعد واش دير؟ هبط VPN يكون مليح وكين يدعم دولة الفرنسا، ومن بعد تروح تطبيق نتاع تيك توك، ومن بعد دير انشاء حساب، ومن بعد تغيير البلد ديرها الفرنسا، دير جميع المعلومات الجيميل وال mot de passe، ومن بعد يبعثوا لك الكود في الجيميل، دير الكود اللي يعطوه لك يتكون من 6 ارقام، ومن بعد دير اسم مستعار ولا اسمك نتايا ولا، ودير الازدياد نتاعك، ودير ازدياد حقيقي. خاوتي نصيحة، الازدياد ديرو في تيك توك يكون حقيقي، على نهار خد اخر تلحق الشروط نتاع تيك توك بيتا يدوموندي لك بطاقة التعريف الوطنية، ديرها في بالك. ومن بعد فتحنا حساب ولازمنا نجيبو الشروط نتاع تيك توك بيتا، هي 10,000 abonnés و100,000 ساعة مشاهدة. ومن بعد تلحق هذوم الشروط، ومن بعد دير تقديم الطلب في تيك توك بيتا، وتولي تخرج عن طريق الفيديوهات وعن طريق البث المباشر وحتى المكافآت او الهدية. هذه طريقة فتح حساب تيك توك بيتا في الجزائر. عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش تكون جديد، والسلام.